يا hi guys، كيفكن؟ طبعا اليوم رح نجرب أكلات كورية. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. يلا نبلش. كيفكم يا حلوين؟ راح صوتي قبل ما اكل الاكل الكوري. متحمسين للاكل الكوري؟ لا مو متحمسين، خايفين. شوفوا شو اول شيء معنا. طبعا انا فتحته وريحته ما بتطمن ابدا. تفضلوا لين ولانا. طبعا هلا رح نجرب ال dumplings. Guys، هاد شايفين الاندومي الكوري؟ حاطين الحل تبعه. شوفوا من ورا، ورجيهم من ورا هدول. طبعا صوري ال dumpling guys. هي شكلها هيك طلع. Guys، وهلا لين ولانا انا خايفة اكله لانه كتير حار. يلا جربوا لنشوف. شوف شكلها، شوف شكلها. بسم الله. يلا خليني اجرب انا كمان. خايف. خلص ندوق مع بعض. 3 2 1 go. يلا بسم الله. ولي حر يا جماعة يا أمي. ولي أنا شلت الخلطة وعم باكل العجينة. صراحة العجينة طيبة. Guys لين بكيت دمعت. Guys أنا بقيمه 0 من 10، أصلا ما بقيمه، أصلا ما بقيمه. أنا صراحة بعطيه يعني هو طيب 9 من 10. طيب كتير، بس اللي بيحب الحر كتير كتير حيحبه. Guys بنصحكم تجربوه. ايه لا الاطفال ما ياكلوه لانه كتير كتير حر. خلينا هلا نجرب الشيء الثاني اللي هو تبوكي. تبوكي. Guys شوفوا. يلا خلينا هلا نسويه بالميكرويف وبنرجع. ان شاء الله هذا ما يكون كمان حر. Guys حاسسته غير مطمن. لا سوينا، ديري بالك سخن. Guys حاسسته غير مطمن. شوفوا انا اكلات كل شيء فيه السمك، ما السمك بحري ما بحبه ابدا ولا يمكن. فيه سمك؟ لا اتوقع، بس شايفين هدول؟ بس انا حاسه انه هذا فيه سمك. فرجيهم على الكاميرا. لكم شو السمك؟ فرجيهم يارا. هذا الشيء. Guys حاسه انه ما هذا تبوكي كعك ارز. Guys يعني محشي جبنه. يلا Guys حاسه انه يلا دوقوا دوقوا. خدي كلينكس مشان. حاسه انه ما رح دوقه. تفضلي لين. Guys حاسه انه ما رح دوقه. Guys هذا كمان حاد اعتقد. ايه حاد. خلونا نجرب. طبعا انا بالشوكه لانه ما بعرف اكل بهدول. بس خلوا بالكم يكون سخن. هو سخن. شو لانا خدي هاي الشوكة، خدي خدي. لا هي إلك. لا خدي مو مشكلة، لا انت جربي جربي وانا بعدين بجرب. طيب تفضلي. القطي لي وحدة بهدول يارا. خليني اجرب. Guys ما سيئة. انت مو جايبتيهم طول بعض ماما. خليني اجرب. ولي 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 رح توقع. قلت لكم ما بعرف انا اكل فيه. شو؟ لا تقولي لي حر. حر. خليني اجرب. Guys بقيمه 0 من 10. لا غير مطمن. لا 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 ما حبيته ابدا. طيب. لا غير مطمن. انا ما بحب الاكل الكوري ولا السمك ولا اي شيء فيه سمك. هذا مو سمك. لا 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 مستحيل، ما قدرت عليه، كنت رح استفرغ. يمكن انا ما بحب لانه هاي القصص. ماما ما بتحب حتى السوشي، ماما ما بتحب ابدا. هي بشكل عام طيبه بس الصوص مخليها مو طيبه. ولا يمكن اكله لا السوشي. بعدو من جنبه، هلا بعدو السمك بعدو okay بعدو ممكن من مشوي مقلي، اما هدول الشغلات مستحيل. ماما عم باكل اي شيء غير طعم التم. طيب ماما شوي. انا بعطيه 0. انا بعطيه 0 0 0، ما بقيمه. 1 بس لانه العجينه شوي عجبتني. أنا بس 0. بعدين لا. انا 0. انا 5. انا طيب. 0. طيب خلينا ننتقل على اللي بعده. يلا رز رز. طبعا هذا بحس هذا يعني ما انه ما رح يكون سيء، عادي رز. رز يعني ما رح يكون سيء. انا عم باكل صراحه، اعذروني لانه بدي انسى الطعمه هذيك نهائيا. يعني ماما عجبها ال dumplings اكثر من هذا. سامعين قرقشه. طيب. ويني؟ طيب، ابغى مستوي بس شوي. هذه. وين طيب، ال chopsticks خلينا ندوق. تبعي؟ هي هي لك، هي تبعي. هي تبعي. لك هي تبعي. تبعي. لك هي تبعي. guys طبعا هلا يلا. ندوق الرز. جربي لين ولانا الرز. طبعا هم بيتخيلوا انه هم بياكلوه بال chopstick. 3 2. شلون الرز بارد؟ انا مو ظابطة معي نهائيا. 3 2. شو هاد؟ جيبي معلقه وحطي بهالرز على هذا أخذت هذا لك. هذا رز عادي، رز طبيعي. شو يعني؟ guys. يعني رز ما فيه شيء. guys. okay، رز مسلوق. مو رز مسلوق، لا. رز السوشي. مو شو مستوي لك؟ كتير. إيه، لا. انه ما بيقرمش كانك حط هيك يعني. guys guys، يعني مو يعني ما مستوي. اكلت شيء، ما فيه طعمه. طب لا، انا اعطوني اجرب هالرز. ماما ماما تبعك اطيب بكتير. لك ما فيه طعمه، شو هاد؟ شو هذا؟ ice cream رز؟ الله اعلم الله اعلم انا شو قرأت. هذا ثلج رز. اصلا خاف دوق من هدول الاكلات. هذا شيء- ثلج لا رز. ماما. شوفوا. كل شيء أنا مكتوب حدوق. بالكوري. شوفوا حدوق هاي. هذا ثلج رز. يلا خلينا نشوف. عن جد ماما. هذا ما فيه طعمه guys. شو هاد؟ شو guys، هذا اللي عم باكله أنا؟ الرز اللي ماما بتعمله ابيض مع guys، ما فيه طعمه. كرات اللحمة اطيب. طيب طيب. صح ماما، ما فيه طعمه. طعمه رز. شو الرز؟ والله الرز مو طعمه. وينه رز؟ طعمه هوا، طعمه هوا. هذا بلا طعمه ولا شيء. بنصحكم لا تشتروا، لانه عملوا رز بالبيت وكلوا وشبعوا كل شيء. هذا هذا طعمه هوا. هلا لو تشوفوا شو جايبين كمان. فرجي فرجي لانا، يلا شوفوا لي هاي شو. هاي شوف. سمك. يلا سمك. هاي كعكة السمك، بدكم تسمحوا لي انا مستحيل اني احطها بتمي نهائيا. وانا ولا كمان. يمكن. وانا وانا وانا. مستحيل مستحيل مستحيل. يارا. قبل شوي كنت رح استفرغ Guys. والله مشانكم انا عم دوق هدول القصص، ولا مستحيل انا دوقهم. ماما ما بتحط تم السوشي. لا السمك ولا الروبيان ولا سوشي ولا موشي أعطيني، ولا أنا ولا حبيته شيء. حتى السلطعون، كل الاكلات لا البحرية. لا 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 لا, لا. انا حبيته للرز. طبعا اللي رح يضحي عنا وياكل ويقلنا رايه هو يارا. لا حتاكلوا معي حبايبي. لا، انت اللي حتاكلي. انا هدول اختياراتك وانت اللي حتجربيها. هي اللي اختارتهم. انا مستحيل اقدر. يلا هلا صار الاندومي وحطينا هاي شو اسمها، كعكة السمك، ما هيك يارا اسمها؟ انا وماما. يعني شو كعكة السمك؟ يعني الرز محشية سمك كأنه. انا انت قلتي هيك. لا شو كان اسمه؟ اتوقع بيكونوا طاحنين السمك، بعدين بيمدوه هيك وبعدين ما بعرف شو بيحطوا بقلبه. والله ما بعرف، ما بعرف كيف بينعملوا. انا وماما ولين. يارا اللي حتجرب. ليش بس نحن أنا؟ حناكل الاندومي بس. ليش بس انا؟ لا انا انت انا كلي السمك، احنا ناكل انا اندومي. مستحيل ارجع اجرب. لكن بعد طب استنوا استنوا أبد، استنوا، أبد. لا، لحظة لحظة، خلي يارا تجرب اول شيء. عقاب لكم ما حتاكلوا اندومي قبل ما انا اكل. طيب يلا خليها تجرب يارا. لا. يلا جربي يارا لنشوف. جربي السمك. جرب هاي الاول. جربي. كان إلى قلبي هيك تدوقه. طيب okay يلا. دوقي. هي شكلها، هي شكلها حلو بس يعني قصينا. cute شكلها. ريحتها لا، ريحتها كأنه jelly guys. طيب ريحتها خلينا نشوف هلا يارا وهي عم تاكلها شو بدها تعمل. يلا يلا. عضي عضة عضة. طب عضة. يلا يلا. يلا. لك يلا. 3 2 1. يلا يلا. يلا. هي مع انه يارا بتحب اكلات البحرية. عضي. هلا ليش انت مانك متشجعه يعني؟ ماني عارفه شو. يلا هي ريحتها ما عجبتها. ريحتها دقت لقمة صغيرة. شو كيف الطعم؟ انا مو عندي، ما مو متجهة اني ارمغها اصلا. يلا. لا لا. ما بدها، خلص حنجرب احنا جربوا الاندومي انتو. تفضلوا. بسم الله. خليني ادوق الاندومي انا. شوفوا guys. ما حاطين له شيء اصلا، بس الحار تبعه. حدوق. او مو حاطين كله يعني، بس ادوق الاندومي بس. ها؟ الاندومي ما فيه طعمه. يعني مو حاطه في شيء. بلا. لا. طيب. حطيتكم دبس رمان. ايه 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 ايه. ماما شيلي هذا السمك عشان نعرف ناكل منيح. إيه. حطيه هون. طيب okay، يبقى حنشيل احنا السمك وحياكلوا الاندومي. بس خلينا بس هلا قبل ما اعطيهم الاندومي وشيل السمك عطونا. اذا عجبكم الفيديو شو يا حلوين؟ لا تنسوا ال like. يلا bye.